السلام عليكم خوتنا. هذه بعد ما فتحنا l'admission خوتنا، قلت لكم كان مغلوق. كان انا كي فتحنا ال carter لقيناه باللي مغلوق les calamines. شوفوا خوتنا لهنا، شوفوا هذا l'admission، شوفوا تاعو كيف تلقاه معمر. شوف les calamines هادو، هذا دوك نيطويوه ان شاء الله bien comme il faut، نحيوه كامل. تتنحى هذه كامل barre خوتنا، هذه تتنحى، نحيو les joints ونيطويوه من الداخل bien حتى للداخل بال produit، نقية وتعاود ترجعو. شوفوا خوتنا ثاني القصبة تاع l'EGR، شوف كيفاش مغلوقه، كارثة هذه مغلوقه كاع. شوف القصبة تاع l'EGR، شوفوا كيفاش طرف منها مغلوقه كامل، هذه ماهيش تجوز هذه. دوك نزيدو نحيو لها l'EGR ان شاء الله، حنا نزيدو نقيو لها l'EGR ومن بعد ان شاء الله ندير لكم عليه فيديو كي نكملوه. parce que هذا قلت لكم كان فيه مشكل تاع tirage، كان ما يجوزش من ال trois في terminite ويتغم ويطفالو في الطريق، يخرج له في سكانر. كي دير له سكانر يخرج لك ال 1186، يخرج لك ال 1186 بالسكانر، يعني بلي راهو lâché. même يخرج لك 0087، même يخرج لك 0087 تاع capteur pression de gasoil. صحيح. السلام عليكم، كيف درعي؟ لاباس بخير، راني جاي. يخرج لك ثاني، روح له l'HP direct، ما توشي له والو، روح له l'HP. حنا نريباريو خاوتنا l'HP تاعها، نريقليوه كي نكملوه بربي ان شاء الله. باذن الله ندير لكم فيديو مع مولاه، عنده ثاني فيه كان ينقص الماء. هذا واش ننصح خاوتنا حنا، هذا nettoyage تاعو مليح، انسان كل 50,000 ينقيه، نقي له ال circuit تاعو، l'admission، القصبة تاع l'EGR تتهناو. ال catalyseur كيف كيف، catalyseur لازم دوك نحيو بربي باذن الله وندير لكم عليه فيديو. انا في الجمهورية خاوتنا، service تاعنا باين، service vidange باين، suspension باين، خدمة la mécanique باينه. وبارك الله فيكم خوتنا، والسلام عليكم. ورانا في الجمهورية كاليتوس، la position كاينه في ال Maps، اكتب زكي هيوندك تجيبك direct. خوتنا واش نزيدكم، نسيت على جال ال réseau لهنا ما عنديش réseau تاع تليفون، ما عنديش. عندي هذيك راني نديرو numéro تاع جيزي، ساعة تحكمني ساعة ما تحكمنيش. المهم خصاتو حاجه، l'atelier راهي مفتوحه، اروح ليا خويا العزيز بلا rendez-vous ريغلي. الا عاد فيها خدمة كبيرة انا نديرو لك rendez-vous ريغليوها ان شاء الله. وبارك الله فيكم خوتنا، والسلام عليكم.